بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أبيه سيدنا إبراهيم وعلى أخويه سيدنا موسى وعيسى وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعنا معهم بكرمك يا أكرم الأكرمين. نتمم اليوم بفضل الله تعالى ما بدأنا به، كيف وصلت اليهودية والنصرانية إلى بلاد العرب بعد فترة من الزمن، عندما حصلت بنجران هذه الحادثة أن الله أنزل من السماء نارا وأحرق الشجرة ببركة ذلك العابد الراهب. فهنا انتشرت النصرانية في نجران، وهاجر بعض القوم بعد فترة من الزمن، هاجروا من نجران إلى اليمن لينشروا النصرانية. كان أهل اليمن يعبدون النار ويقدسونها، وكان لهم زعيم يسمى ذو النواس. هذا الزعيم ذو النواس يؤمن بالسحر، فاختار أذكى غلاما عنده ليعلمه السحر. وقد ورد عن النبي ذلك صلى الله عليه وسلم أنها هذا كان الرجل ذو النواس يؤمن بالسحر، وكلما كبر ساحر أرسل إليه من يعلمه حتى يستمر عنده السحر. فأرسل طلب الساحر في كبره، طلب من الملك أن أرسل لي غلام أعلمه، لأني أنا شرفت على الكبر، ممكن أموت وما أكون علمت حدا. فاختار له غلاما زكيا وأرسله إليه ليتعلم السحر، وكانوا السحرة يسكنون في الجبال. فكان الغلام إذا ذهب إلى الساحر مر براهب يتعبد ويستمع إلى كلامه، فأعجب بكلام الراهب وقال للراهب: أنا أحب وأنا دينك، أحب كلامك، أحب كذا، ولكن في ساحر. فاتفق مع الساحر، اتفق الراهب والغلام على أنه إذا أتيت إلى الساحر بتمر لعندي بتتعلم شوي، وانت راجع وانت رايح بتتعلم شوي بدون ما حد يخبر فيك. فكان الغلام يفعل هذا. بعدين صاروا يحسبوا عليه ان انت عم تتأخر كتير، فكانوا يقتلوه. فأخبر العابد والراهب بهذا الأمر، فأخبره الراهب على أنه إذا قيل لك تأخرت بالمجيء من عند الساحر، قل أخرني الساحر. وإن قال لك الساحر لما تأخرت، قل له أخروني أهلي. فهون بتضيع الإشكالية، ما حدا بيعرفك أنك عم تمر لعندي. حتى وصل هذا الغلام بالإيمان إلى مرتبة صار له طاقة روحية هائلة، تشفي المريض. فكان للملك نديم ووزير وجليس، فأصيب بالعمى، فما خلى أطباء، ما حسن يلاقي مين يشفيه. فعلم بالغلام، فإجا عند الغلام قال له: تشفيني؟ قال له: أنا ما بشفيك، لكن إلهي بشفيك، إذا آمنت به بشفيك. فقال له: أآمن أنا، بس على شرط بشفيني. قال له: بشفيك. آمن ذلك الوزير، فدعا له الغلام فأسلم وشافاه الله وعاد له بصره، وأتى إلى الملك يمشي، أعجب الملك بأنه شلون هذا ذا النواس. الملك أعجب به، أنه مين فتح لك عيونك؟ قال له: فتح لي إياهن الغلام. فهذا الغلام اشتهر، وخاصة عندما كان في طريق القوم 7 ما حدا عم يسترجي يقطع الطريق، وجاء الغلام قال له: شو قصتكم؟ قالوا: في وحش قدامنا ما عم نسترجي. فأخذ حجر وقال: اللهم إن كان الراهب أحب إليك من الساحر فاقتل هذه الدابة بهذا الحجر. وألقى الحجر، رمى به هذه الدابة المتوحشة كنمر أو فهد أو سبع أو كذا، فقتلته. فتيقن الغلام وثابر على الراهب حتى صارت له هذه الطاقة. علم الملك أنه اللي شافاك الغلام، معناته هذا الغلام صار له صيت وصار له كذا. منين جبت العلم؟ مع العلم أنه الراهب قال له: احذر
تخبر عني. فأخذ الملك هذا الغلام وأخذ يعذبه حتى إيش؟ حكى له الحقيقة أنه أنا كنت أذهب إلى الراهب، كنت أذهب إلى الساحر وأمامي في راهب فكنت أتعلم منه. قال له تراجع أكفر كذا، قال له ما بكفر. حاول يقتله، بعثوا مع جماعة قال له اطلعوا فيه على الجبل وألقوه من شاهق عالي، فاهتز الجبل بعد أن دعا الغلام عليهم فوقعوا ورجع إلى الملك، ما هرب. هاي الإيمان والثقة بالله. فلما علم الملك أنه هن قتلوا، هو رجع عمل له مكيدة تاني، قال لهم خذوه في سفينة بقالب في البحر وأعمق، يعني عمقوا في البحر وأبحروا وزتوه في البحر ورجعوا. كذلك أخذوه بقالب إلى البحر فدعا عليهم فوقعوا في البحر وغرقوا، ورجع هو إلى الملك وأخبره بأنه الله غرقهم إلهي ونجاني. قالوا لك أنا بدي أقتلك بأي وسيلة. شلون؟ قال له ما بتستطيع تقتلني إلا مثل ما بعلمك أنا. قال له كيف؟ قال له بتجمع الناس وتصلبني على عمود وبتاخذ من جعبتي نبل وقوس وبتحط السهم وبتضربني هون، لكن بشرط بدك تصرخ بأعلى صوتك آمنت برب هذا الغلام أو باسم رب هذا الغلام. إذا قلت باسم رب هذا الغلام وضربتني بتصيبني بتقتلني. فالملك ما فهم هذا المطب، جمع الناس وأخذ السهم من جعبة الغلام وأخذ القوس تبعه وعين على جبهته وقال باسم رب هذا الغلام وضربه، فمات الغلام فآمنت الناس أكثرها آمنت. فالملك هنا كان هربان من واحد مؤمن، صار في حواليه الشعب كله صار مؤمن، فصار يخبط على راسه شو سوينا بحالنا؟ شو الحل؟ الحل اتفق هو وعوائنه انه يحفروا خنادق الأخدود يعني والله نزل فيها سورة لحتى يعرفنا كيف الإسلام انتصر للنصرانية. فهنا حفروا الخدود التي هي إيش؟ الخنادق، وأوقدوا فيها النار وأخذوا يلقون بالناس في النار، يا إما بتكفر وبتآمن بالسحر يا إما مزتك بالنار. فقتلوا 20,000 من النصارى المؤمنين الموحدين. هذا الكافر الملحد اللي يقال له ذو النواس. وحصلت حادثة انه جابوا حرمة حاملة غلام كمان، قالوا لا يا بتكفري يا من زتك. قال فحاولت ان تكفر فانطق الله الغلام فقال له يا أمه أنت على حق، أنت على حق، ماليش لا تخافي علي، خلي ينزتوني أنا وياك في النار ولا تكفري. هذه الحادثة. فثبت الله هذه الحادثة بصورة إيش؟ صورة الأخدود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين. من هم المؤمنون هنا؟ النصارى الموحدون، قبل أن يعني يختلط الماء الصافي بالماء العكر وتختلف الأمور. فهذا إن شاء الله، ونتمم لكم في حلقات أخرى ما نصل إليه إن شاء الله إلى الحقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.